السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين البنات؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتكم، قناة cuisine ام ياسين. وصفتنا ديال اليوم عصير اللي اقتصادي وبكميه كثيرة. جوج ديال الليمونات وربعه ديال الجزرات، غنديروا 3 يطرو ديال العصير. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندي هنا 4 ديال الجزرات منقيين ومغسولين. هنا حيدت له القلب ديالو وقطعته مرصويات. الا كان القلب فتي خليوه، ولا كان قاصح حيدوه. انا هنا حيت قاصح حيدته. غنضيف عليه الماء وغنديرو يتسلق. غنضيف واحد ال pince ديال الملحة او قبيصه ديال الملحة لتحسين الذوق. من بعد ما برد الجزر غناخذ جوج ديال الليمونات وغادي نقيهم. علبة ديال ياغورت بالنكهه ديال ال vanille، تقدروا ديروا اي نكهة كتفضلوها ديروها. غنحيد القشور ديال الليمون، نقية مزيان، من بعد نقطعو مرصويات. كنقي الليمون مزيان، من بعد ما كنقيه كنحيد له ديك القشرة البيضاء باش ما كتمررش العصير، وكنقطعو مرصويات. بعد ما نسالي الليمون بالتقطاع غادي نضيف خيزو او الجزر. غنخلط كل شيء في الخلاط وغادي نضيف عليه من الماء. تنخلطو كلشي، كنخلطو الجزر والليمون ودانون. هنا من بعد ما درت كلشي ضفت دانون، وغادي نضيف عليه من الماء فين غنطحنو هاد الجزر والليمون. كنضيفو غير القياس ديال الماء اللي غنطحنو فيه هاد الشيء. من بعد كنبقاو نضيفو الماء شوية بشوية، من بعد كنبقاو نشللو. غنضيف السكر تيبقى حسب الذوق. انا هنايا درت 4 ديال الملاعق ديال السكر. من بعد ما تطحن العصير غادي نصفيه في الصفايه كيف ما كتشاهدوا معايا، ثقيل في القوام ديالو. غادي نبقى نضيف عليه الماء غير شوية بشوية. عندي هنا نصف لتر وغادي نزيد لتر اخر ديال الماء غير شوية. كنبقى ناخذ شوية وكنبقى نضيف عليه. غادي نبقى نحركو بمعلقه مزيان باش يهبط لانه شوية ثقيل. كيبقى عندنا هادشي كنعاود نولي نديرو في الخلاط ونعاود نولي نطحنو. كنضيف عليه الماء وكنعاود نولي نطحنو. بالنسبة للمجموع ديال الماء اللي غنستعمل في هذا العصير هذا، لتر ونص ديال الماء. بعد ما عاودت وليت طحنت داكشي اللي تبقى في الصفاي، غنعاود نولي نصفيه بنفس الطريقة. كنبقى نحركو بمعلقه، وداكشي اللي بقى كنعاود نولي نرميه، ما كنعاودش نطحنو. صافي هو هذا كيجي العصير بهذا الشكل هذا، كيجي اكثر من رائع، كيجي ثقيل. اللي بغى يعاود يولي يزيد يضيف الماء يزيد. انا هذه الكمية هذه خرجت لي 3 لتر ديال العصير، وكيجي اكثر من رائع. بالنسبة للسكر تقدروا ديروا السكر، تضيفوا السكر على حسب الذوق، اللي بغى يدير قل او اكثر. كيف ما كتشاهدوا معايا خاطر كيجي المذاق ديالو اكثر من رائع. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه من الاعجاب ديالكم، غيعجبكم حتى ينفعنا في رمضان وينفعنا في ايامات الصهد وفي الحرارة. تيجي اكثر من رائع وتيتقدم بارد. ما تنساونيش وما تبخلوش عليا من les likes والتعاليق الزوينين فضلا وليس امرا. تنشكركم على حسن المتابعة. الى اللقاء، الى فيديو مقبل باذن الله.